يا صباح الخير. mini donuts أو فيكن تقولولها لقيمات محشية نيوتيلا، أوفر ما نشتريها من المحلات بكتير، وأنضف وأحسن. يلا بينا نحضرها سوا، وليكن المنظر بشهي. منجيب الحليب، كوباية حليب، بنحط خميرة، أكيد الحليب دافي، ومعلقتين صغار سكر، وبنحركن منيح. بنجيب 4 أكواب طحين، كوباية ونص سكر، 100 جرام زبدة، وخليط الخميرة والحليب، وبنحركن كتير منيح. متل ما انكن شايفين عجناهن، حطينا البيض وعجناهن كتير منيح. كل ما عجناهن بتطرى العجينة أكتر. نرجع بنحطلن هلأ بعد شوي زيت نباتي بجاطة صغيرة، ونتركن يتخمروا لتصير العجينة طرية. شوفوا كيف صارت العجينة طرية. نفردها على هيدي الرقعة الزرقاء أو أي شي متوفر عنا، وما بنخليها رقيقة، بنخليها سميك شوي، وبنقطعهم بالكوباية. بعد ما قطعناهن متل ما انكن شايفين لقطع صغيرة، بننزلهم بزيت متوسط الحرارة، وبنضلنا نقلبهم لحتى يصير لونهم أشقر. شوفوا منظر بشهي ولا أروع من هيك، كتير حلوين. هلا بعد ما استووا بنشيلهم ونحطهم على جنب، وبس يبردوا ليكوا كيف هشة وطرية. من بعد ما بردوا بتجي مرحلة الحشي بالنيوتيلا. فيكن تحشوها بأي طريقة بدكن إياها. وصحتين وهنا للجميع من مأكولات لبنان الأصيل.